آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها النور الحق العظيم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة بدوام الملك الله. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية كل بدان شفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سر البركات. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سبب الخيرات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. آمين. وتقضي لنا بها من جميع الحاجات. آمين. وتطهرنا بها من جميع السيئات. وترفعنا بها عندك على درجات. وتبلغنا بها قصر الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين. إنك على كل شيء قدير. آمين. اللهم صل على محمد جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما أمرت به النبي يا رسول الله. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. آمين. اللهم يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم بارك لنا في أموالنا وأولادنا وفي بيتنا وتجاراتنا وصلاتنا وصلاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولمشايخنا وأزواجنا وذرياتنا وأحبابنا وأقاربنا آمين. وأصدقائنا وسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. آمين. اللهم بلغ بفضلك ما فيما بلغناه وما صليناه وما بلغناه سورة الفاتحة سورة الإخلاص سورة المعوذتين. آمين. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الشريف وهديه وواصله ورحمة واسعة بركة شاملة. آمين. وتحفة كاملة من دينا وبسندنا وسيدنا وشفينا وهادينا ومرشدنا وقرة عيننا ووسيلتنا محمد صلى الله عليه وسلم خاصة. آمين. إلى أرواح الأنبياء وأولياء والعلماء والفقهاء والشهداء والصالحين عامة. آمين. إلى أرواح سادات البدري والأحدي والخندقي وتبوك وحنين ويرمك وسائر الصحابة رضوان الله تعالى عليهم كلهم أجمعين. آمين. ثم إلى أرواح أمهات المؤمنين رضوان الله تعالى عليهم كلهم أجمعين. آمين. ثم إلى أرواح سائر الأولياء الكرام كلهم أجمعين. ثم إلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ومن آدم عليه الصلاة والسلام إلى يوم القيامة. آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. آمين. صلى الله تعالى وسلم على خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله وعلى محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله